السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه بروفيني للتعلم. الفيديو ديال اليوم تيحاول يعالج واحد المشكل عند بزاف التلاميذ اللي تيكونوا فاهمين القصه، عارفين الاحداث، كتعطيه السؤال بالفرنسيه ما كيقدرش يجاوب عليه. الوغ ملي كتشرحوا ليه تيفهموا بالدارجه ولا بالعربيه تيجاوب، كيلقى عنده المعلومه. دونك كيولي يتساوى بشخص اللي ما فاهم حتى شي حاجه، لحقاش بزوج ما غاديش يقدروا يجاوبوا. في هذا الفيديو هذا حاولت نجمع لي كيستيون فريكونت، الاسئله اللي كيتعاودوا في لي ريجيونو بزاف، وترجمتهم باللغه العربيه الفصحى. ما عليكم غير انكم تكتبوا الاسئله في ورقه، تحفظوا لي موكلي، يعني السؤال، الجوهر ديال السؤال شنو مطلوب منك، وتعرف الطريقه اللي كيطرح بها السؤال، واللي كتبقى نفس الطريقه اللي كتعاود في كل ريجيونال. الوغ اون كومونس. دونك غنجيو لا فاموز كيستيون ولا لو فامو طابلو المشهور اللي تيتعاود كل عام، واللي تيكون تيحتوي هاد المعلومات ماشي كامله، ولكن تقدر تطيح لك في اي معلومه فيهم، يعني خصك تكون عارفهم كاملين. دونك recopier et compléter le tableau suivant. انقل واكمل الجدول التالي. titre de l'œuvre، عنوان الروايه. auteur، كاتب. genre littéraire، النوع الادبي. date de parution ou bien date de publication، تاريخ الظهور. autre œuvre du même auteur، رواية أخرى لنفس الكاتب. le narrateur ou bien narrateur اللي هو الراوي. personnage principal، الشخصية الرئيسية. siècle، date des événements، تاريخ الأحداث. وهاد تاريخ الاحداث نقدر نعطيكم ليكزومبل ديال لا بواط ميرفي اللي كيبداو فيها الاحداث مع البيرسوناج وهو عنده 6 سنين، يعني غادي نزيد لا دات نيسونس، التاريخ ديال الولاده اللي هو 1915، غنزيدو 6 سنين غيعطيني 1921 اللي هو دات دي زيفينمون. ايبوك دي زيفينمون، وقت، زمن، عصر الاحداث. Quelle est l'œuvre d'où est extrait ce passage؟ ما الرواية التي اقتطف منها هذا النص؟ Qui en est l'auteur؟ دونك هذاك لو طابلو اللي شفنا دابا يقدر يعطيك دي كيستيون في بلاصه هذاك الطابلو، مثلا تيقول لك شنو هي لوفغ اللي اقتطف منها هذا النص، يعني خصك تعطيه لو تيتر. Qui en est l'auteur؟ من يكون كاتبه؟ Présentez-le en quelques lignes، عرف به في بعض الأسطر. Situez le passage dans l'œuvre d'où il est extrait، حدد موقع النص أو المقطع، يعني النص في الرواية التي أخذ منها. Pour situer ce passage، dites si les affirmations suivantes sont vraies ou fausses. لتحديد موقع هذا النص أو المقطع قل ما إذا كانت العبارات التالية صحيحة أم خاطئة. Répondez aux questions suivantes pour situer ce passage dans l'œuvre. أجب عن الأسئلة التالية لتحديد موقع هذا النص في الرواية. Comment le, les personnages ou bien lieux est-il ou bien sont-ils décrits dans ce passage؟ كيف تم وصف الشخصيات أو الشخصية واحدة، الأماكن أو مكان واحد إن كان يتعلق الأمر بمكان واحد في هذا النص. Quelle impression se dégage de cette description؟ ما الانطباع الذي يتركه هذا الوصف؟ S'agit-il d'une description valorisante، يعني favorable، ou dévalorisante، défavorable؟ هل هذا وصف مجزي أي ملائم، أو مهين غير ملائم؟ Relevez 2 adjectifs qui le montrent. استخرج صفتين تظهران ذلك. Quel sentiment le narrateur éprouve-t-il face à ou bien envers؟ كيف يشعر الراوي تجاه أو نحو؟ Justifiez votre réponse، votre choix par une phrase du texte. برر إجابتك أو اختيارك بجملة من النص. Relevez 4 termes ou expressions qui appartiennent au champ lexical de. ابحث عن 4 مصطلحات أو تعبيرات تنتمي إلى الحقل الدلالي ل.
Précisez la figure de style exprimée dans l'énoncé suivant ou bien dans la phrase soulignée. حدد التعبير المجازي المعبر عنه في البيان التالي أو في الجملة التي تحتها خط. Quelle idée cette figure met-elle en relief? Ou bien, quelle idée cette figure met-elle en valeur? ما الفكرة التي يبرزها أو يسلط عليها الضوء هذا التعبير؟ Quel est l'effet recherché par l'utilisation de cette figure de style? ما هو التأثير المنشود من استخدام هذا التعبير المجازي؟ Dans quel niveau de langue s'exprime personnage X? ما المستوى اللغوي الذي تعبر به شخصية ما؟ Quel type de phrase est dominant dans ce texte? ما نوع الجملة السائدة في هذا النص؟ Quel effet, à travers l'emploi de ces types de phrases, le narrateur cherche-t-il à créer? ما هو التأثير الذي يسعى الراوي إلى خلقه من خلال استخدام هذه الأنواع من الجمل؟ Alors, c'est la fin. هذه النهاية ديال لا فيديو. نتمنى نكون فدتكم. بقى الدوزيام بارتي لحقاش باقيين اسئله وحدين ثانيين وما بغيتش نطول الفيديو. الوغ ما عليكم غير انكم تختاروا السؤال اللي نتوما ما قدرتوش انكم تبراتيكيوه يعني تطبقوه وتخليوه ليا في كومونتير وانا غادا نوريكم كيفاش نقدر ندير فيديو على هذيك لا لوسون اللي نتوما ما فهمتوهاش. الوغ شكرا للمتابعه والى اللقاء.